انا ملي كنت صغير كنت نمشي لوهران، من تلمسان لوهران في الثانوية ونطلع. كنا القهوة تشربها مالحة واتاي تشربوا مالح في وهران، ودروك اتاي حلو والقهوة حلوه. 750 كيلومتر ما بين عين صالح وتمنراست. هو راه هنا تمنراست، انبوب انابيب نتاع المياه صالحه للشرب ما بين عين صالح وتمنراست. اعطوني دولة في العالم، ما من الامريكان نجيبوه. دوك يقول لك ولد عباس تتكلم مع الامريكان خير من الامريكان. هذا انا عارف كاين الصحفيين اللي يقول لك علاش ماشي خير من الامريكان. الامريكان عندهم ما عندهمش عربي بن مهيدي، ما عندهمش بن بولعيد، ما عندهمش، ما عندهمش. حنا عندنا هادو.